لاحظ أحد المضيفين رجلا يرتدي بدلة سوداء قديمة يجلس في المقاعد الخلفية رغم أن هذه المقاعد كانت فارغة في الأصل. كانت طائرة تجارية في رحلة ليلية من نيويورك إلى لندن عام 1992. عندما عاد المضيف مع زملائه، اختفى الرجل. حاول المضيف التواصل معه، لكنه لم يرد، وكان جسده باردا جدا. أخبر الطاقم لاحقا بأن الرجل قد يكون الشبح الطائر، وهو شبح رجل توفي في حادث تحطم طائرة قبل سنوات في نفس المسار. عند الهبوط، ظهر الرجل مجددا للمضيفة، ثم اختفى فور ملامسة الطائرة الأرض. عندما راجعوا كاميرات الطائرة، ظهر الرجل في اللقطات، لكن لم يدخل الطائرة أبدا. لمتابعة القصة بالتفصيل انقر في الأسفل.